الناس اللي بغاو يحققوا ارباح من الفيسبوك وكيقول لك ما عندناش محتوى، ما عرفناش نصوروا، والناس كيدخلوا فلوس ولكن حنا ما عرفناش اش غادي نلوحوا في الفيسبوك. جبت لكم الاخوان ملايين ديال الفيديوهات بدون حقوق كتقدم في التطبيق ديال المونتاج وكتلوحوهم وتحققوا منهم ارباح كما كيديروا الكور. وهاد الفيديوهات هادو كينتشروا بزاف خصوصا في المحتوى الاجنبي، وغيجيب لكم ارباح كبيرة كبيرة احسن من العرب. الاخوان كيفاش غادي ديروا ليها؟ كتجيو لجوجل كتكتبوا المعرفة والتعليم على هذا الشكل، كتجيو لاول موقع اللي فيه علامة ديال الدولار على هذا الشكل كتكليكيو عليه. ملي كتدخلوا الاخوان كتلقاو الموقع على هذا الشكل هذا، باش ما تلفوا ما والو كتجي هنايا كتهبط حتى لتحت الاخوان، كتهبط على هذا الشكل حتى لتحت. غير ركزوا معايا من التليفون ولا من PC كتلقى الفيديوهات غتحقق ارباح وكلشي الاخوان. كتنزل حتى لتحت هنا كتلقى واحد اللعيبة هنايا، تلقى مواقع تحميل الفيديوهات على هذا الشكل، وكتدخل هنا كتخرج من هنايا. هنا كتلقى بزاف ديال المواقع هنا بثلاثة هما الاخوان كلهم فحال فحال. غادي نجربوا هذا بحال ما هكا الاخوان، كتنزل فحال ما هكا كتلقى الرابط ديال هنا الشرح ديال الموقع كامل، غير تبع معايا باش تفهم الشرح. كتنزل حتى لتحت الاخوان هنايا كما كنقول لكم كيعطيكم فيديوهات بدون حقوق ويمكن لكم تحققوا منها ارباح كما غادي نوريكم. كتهبطوا حتى لتحت كتلقى هنا رابط الموقع، من هنا كتكليكيو عليه. هنا كتجي باش تفلتري الفيديوهات اللي بغيتي. كندخلوا مثلا هنايا على هذا الشكل الاخوان، مثلا اشنو غنكتبوا على سبيل المثال. هنا ضروري خاصك تكتب بشي لغة، المهم ما تكتبش بالعربية حيت ما كيقبلوهاش. مثلا غنديروا dog مثلا على هذا الشكل الاخوان، على سبيل المثال dog cats مثلا، الكلاب والقطط. هنا الاخوان دابا انا ما فلتريت، درت كتبت وما درتش، ما قلتش لهم زعما عطوني التصاور ولا فيديوهات. كيعطوك هنا l'image كيفاش حنا بغينا فيديوهات ماشي بغينا سميتو. كتجي هنا اخوان كتكليك على هذا الشكل. سمحوا لي اخوان غنرجع هنايا ندير فلتر، ولا ممكن كاع نرجع. شوفوا كاع باش ما تلفوا الاخوان ما والو. كتجي غير هنايا في الاول ملي كتكتب كتجي هنايا كدير videos، كما كتدخل هنايا كدير videos على هذا الشكل باش ما تلفوش، وكتلقى فيديوهات بدون اي مشكل اخوان. على سبيل المثال غنتفرجوا في شي فيديو واش فعلا جوده عالية، واش غيخدموا لنا ولا ما غيخدموش، كيفاش غنتيليشارجيو هذا الفيديو. غنوريكم كيفاش غتيليشارجيو هذا الشيء، وفي الفيديو الجاي غنوريكم كيفاش غديروا لهم مونتاج بطريقة سهلة الاخوان، وبرنامج مجاني. كما كتشوفوا الاخوان هنا الجودة ديال الفيديو، فيديو واعر، انت كتركب ليه الصوت اللي بغيتي. الفيديو مثلا هنايا فيه شي 13 شي دقيقة ونص الاخوان، كتزيد تلاقيه مع فيديوهات اخرين وكيطلع لك فيديو كبير بزاف. على سبيل المثال الاخوان غنرجع هنايا غنشوفوا هذا الفيديو. شوفوا مثلا هذا الفيديو جوده عالية، حتى هو فيه 40 ثانية تقريبا اخوان. كتلاقى الفيديوهات، فيديوهات واعرين الاخوان بجوده عالية مزيان. مثلا نقولوا هذا الفيديو عجبنا، كي غنديروا ليه باش نتيليشارجيو؟ كتجي كتكليك على ال download هذه بالخضر على هذا الشكل. هنا كتلقى ال format اللي غادي تيليشارجي بهم فيديو، غنحيدو هادي مثلا غنكليكي نخلي ابسط format. كدير download الاخوان باش تاكدوا، اسمحوا لي باش تاكدوا بلي راه الموقع مجاني. غنكليكي على download وهو غيتلاح دابا الفيديو الاخوان في التليفون ديالي. يعني تيقول لك صافي هنايا كما كتشوفوا الاخوان هو بدا تيليشارجي عندي هنايا بدون اي مشكلة. كنتمنى الا استفدتي من الفيديو تبارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش كلشي يستافد.